وعلى أخيك أبا محمد حسن بن علي، وعلى أئمة المسلمين من ولك الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المكرمين جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا بقية الله، السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان. الأمان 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 من فتن الزمان يا مولانا يا صاحب الزمان. عجل الله فرجك وسهل الله مخرجك وجعلنا من أعوانه وأنصارك. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المعفل في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحق فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركنا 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 الساعة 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 العجلة العجلة العجل يا